السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ديالكم اي اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على لي ريجيم دو نوتر على حساب لي كونستركسيون. يعني بارفوا تكون عندنا لا كونستركسيون فيلا ولا موبيل ماشي هي لوبيتال. مثلا لوكا ديال لوبيتال ماشي هو لوكا ديال لاندستري، يعني تكون عندنا باتيمون فيها لي ماشين وهذا انسي دو سويت. يعني عندنا شاك كونستركسيون وافقها واحد النوع ديال لي ريجيم دو نوتر بليتو. هذوك لي ريجيم دو نوتر مثلا ناخذوا على سبيل المثال، مثلا تتكون لنا عندنا 3 ريجيم دو نوتر اون جينيرال. عندنا سوا غيكون عندنا تي تي ولا عندنا اي تي ولا عندنا تي ان اون جينيرال. يعني توجور لاحظتوا واحد القضيه في هذه الكتابات، عندنا الحرف الاول كتبناه احنا غير باش نسهلوا لا ليكتور ونسهلوا ليكسبليكاسيون، درت الحرف الاول اون روج والحرف الثاني درته اون جون. وبالتالي مثلا الحرف الاول اش يعني؟ يعني تيعطينا الشرح ديال ليكسبلي، مثلا تيعني لنا الحاله ولا لا سيتوياسيون ديال لو نوتر ديال ترونسفو بارابور لا تيغ ديال ترونسفو. يعني واش ليي مع لا تيغ ديال ترونسفو. الا كان ليي تنديرو تي، الا كان هذاك لو نوتر ديال ترونسفو ايزولي يعني ما ملاصقش مع لا تيغ ديال ترونسفو تنديرو اي يعني ايزولي. الا كان عاوتاني بالنسبه لو جون لا كولور جون تنديرو تتعني لنا لا ماس ديال لي زاباراي ولا الكاركاس ديال لي زاباراي في هذيك لا كونستركسيون. هذوك لي كاركاس واش ليي مع لا تيغ ديال لا كونستركسيون او لا ايزولي. الا ولا مع مع النوتر عاوتاني سي لا ميم شوز. الا كانوا ليي مع لا تيغ ديال لا كونستركسيون تنديرو تي. الا كانوا ليي مع النوتر ديال اوليو ديال الا كان لي مع النوتر تنديرو ان مثلا. يعني كاركاس اذا كان لي مع النوتر تنديرو ان، كان لي مع لا تيغ تنديرو تي. هذا في كوتي جون. كوتي روج راه كنا تكلمنا عليها. ندوزو الاول ريجيم دو تيغ ولا ريجيم دو نوتر. هذا الاول ريجيم هو تي تي اللي معروف غالبا. هذا هو اللي تيكون في لي كونستركسيون لا ماجوريتي، تيكون في لي فيلا، تيكون في لي زيكول، تيكون في لي زيموبل باتيمون اون جينيرال. ولكن مثلا هاد تي كما قلنا سبق لينا، قلنا هنا بروميير لتر هو نوتر دو ترونسفو راكوردي ا لا تيغ تنديرو تي. هنا عاوتاني التي الثانيه اللي بالصفر تتعني لينا الدوزيام لتر هو لا ماس دي زاباراي ولا الكاركاس ديال لي زاباراي اللي عندنا راكوردي ا لا تيغ. هاد الحاله نديرو تي. يعني هنا عندنا هذا هو الريجيم تي تي. غنحاولوا نشرحوه معمقا في لي شيما اللي غادي يجيو ان شاء الله من بعد في هذا الفيديو ان شاء الله. غادي نشوفوا الريجيم الثاني. الريجيم الثاني هو اي تي. اي تي ستادير هاد نوتر دو ترونسفو ايزولي دو لا تيغ دو ترونسفو. وبالتالي ملي تيكون ايزولي هاد لو نوتر ايزولي على لا تيغ ديال ترونسفو تنديرو اي. هنا عاوتاني بالنسبه للدوزيام لتر اللي هي تي، ملي تكون عندنا لا ماس دي زاباراي لي مع لا راكوردي مع لا تيغ دو كونستركسيون تنديرو تي. وبالتالي تتولي عندنا هاد ديزينياسيون ديال ريجيم دو تيغ اي تي. تروازيام ريجيم دو تيغ هو ملي تيكون عندنا هو تي ان. تي ان البروميير لتر هو اون روج هو تي، ستادير ملي تيكون عندنا النوتر دو ترونسفو راكوردي مع لا تيغ دو ترونسفو تنديرو تي. ملي تكون عندنا لا ماس دي زاباراي راكوردي دو نوتر يعني ملاصقه مع النوتر تنديرو ان. بالتالي تيولي عندنا في هذه الحاله تيولي عندنا هاد ديزينياسيون ديال تي ان régime de terre ou la régime de neutre TN. L'explication en schéma pour le premier régime de neutre TT كيف سبق لينا شرحنا في الطابلو. l'explication في الشيما اش تعني؟ تتعني ان قلنا هنا قلنا تي يعني النوتر لي مع لا تيغ ديال الكونستركسيون. غادي نشوفوا حنا هذا النوتر. النوتر هو هذا لو بلو، ها هو لي مع لا تيغ ديال ترونسفو بليتو.
ها لا تيغ ديال ترونسفو هو اللي اون جون اللي اون فير بلوتو. ها النوتر ديالنا هو هذا. الحرف الثاني قلنا لا ماس ديزاباغاي راكوردي افيك ولا ليي افيك لا تيغ دو كونستركسيون. ها لا ماس خدينا لا ماس هي هاد ديال هاد مثلا واحد لاباراي ولا واحد طابلو الكتريك مثلا الا كان ميتاليك ولا شنو، لا ماس ديالو غتكون ليي مع لا تيغ دو كونستركسيون، هي ليي ها البوان دو راكوردومون ديال هاد الكابل مع هاد لا تيغ واحد. هذا هو الكابل ديال لا تيغ. وبالتالي هنا لاحظتوا واحد القضيه هنا في الترونسفو ديجا اليمونتي باغ 3 فاز، غادي يعطينا في لا ديستريبيسيون فيغ تي جي بي تي مثلا هاد 3 فاز، وعندنا النوتر ها هو جاي خارج من الترونسفو غادي تي جي بي تي. يعني هنا اون فان كونت شحال عندنا من كابل؟ عندنا 3 لي كابل 4 لي كونديكتور، و اون فوا وصلوا لتي جي بي تي غيوليو عندنا 5. علاش؟ 3 فاز و نوتر و تيغ، حيت لا تيغ عاوتاني من تي جي بي تي غيمشي للطابلو هوات اللي كاينين عندنا 5 لي 3 4 5. هذا فيما يخص ليكسبليكاسيون ديال ريجيم تي تي. ندوزو واحد مسألة أخرى عاوتاني بالنسبة للريجيم تي تي تنستعملو بالنسبة لا ماجوريتي ديال لي بروجي كيف سبق لينا قلنا في الموبلات لي فيلا ولي زيكول. وواحد القضيه اخرى عاوتاني ممكن نستعملوا لي ديفيرونسيال هنا، ماشي بحال كاينين دي زوغ ريجيم اللي ما غنستعملوش فيهم الديفيرونسيال كي نيسيسيت مثلا تيحتاجوا لينا لا كونتينيتي ديال لو كورون ولا ديليكتريسيتي بحال لي زوبيتو. هذا يعني المهم حنا بالنسبه لينا البروميير ريجيم تي تي نقدروا نستعملوا فيهم ديفيرونسيال في لي ديجونكتور، نقدروا نديروا فيهم لا سونسيبيتي ديالهم 30 ملي امبير 300 ملي امبير، نقدروا نستعملوا 500 ملي امبير في لا سونسيبيتي ديال لي ديجونكتور ولا لي انتربتور ديفيرونسيال اللي تيحكموا لينا واحد المجموعه ديال لي سيركوي ديال ليكليراج ولا مجموعه ديال لي سيركوي ديال لي بريز انسي دو سويت. هذا الشيء غادي نشوفوا ان شاء الله في لي شيما. المهم ليسونسيال غادي نشوفوا دوزيام ريجيم اللي هو ريجيم اي تي، ريجيم دو نوتر اي تي. كيف سبق لينا شرحنا في الطابلو سالفا ان ملي تيكون عندنا قلنا مثلا هنا لو نوتر ديال ترونسفو غيكون ايزولي مع لا تيغ ديال ترونسفو، يعني هذا هي اي تيكون ايزولي. حنا غنشوفوا شوفوا ها النوتر هنا كاين واحد ليزولمون، هنا هاد الكونترولور بيرمانون ديزولمون هو اللي تيمنع لينا لا ليزون ديال هاد النوتر مع لا تيغ. تكون فيه واحد لا ريزيستونس هي اللي تتمنع لينا هاد لا ليزون ديال النوتر مع لا تيغ ديريكت، وبالتالي هذاك الشيء علاش انا استعملنا ايزولمون. هنا بالنسبه لا ماس زاباغاي قلنا راكوردي على تيغ وبالتالي درنا تي. غنشوفوا لي زاباغاي عندنا مثلا هما هادو ولا الكاركاس ولا شنو راكوردي مع لا تيغ ديال لا كونستركسيون وبالتالي درنا هاد تي، يعني عندنا اي تي هو هذا. ليكسبليكاسيون اون بريف هي هادي. الاختلاف اللي كاين هو مثلا هنا توجور هنا قلنا 3 فاز و نوتر ما كاينش لا تيغ هنا، يعني عندنا اون فان كونت عندنا 4 لي كونديكتور 3 لي فاز و نوتر في هذا الكوتي بين ترونسفو تي جي بي تي، ولكن بين تي جي بي تي ولي طابلو اللي غادي يعطيهم لاليمونطاسيون ديالهم عندنا 3 لي فاز و نوتر و تيغ، وبالتالي غيكون عندنا 5 لي سيركوي 5 لي كونديكتور pour alimenter chaque tableau électrique ولا chaque. المهم هنا غادي النقطة الموالية اللي مهمة هو il faut utiliser le régime IT pour les hôpitaux. تنستعملوه بالنسبة للسبيطارات الايروبور بالنسبة لصال دو كونسير. وقضية أخرى عاوتاني اللي هي مهمة لاليمونطاسيون إلكتريك ما خاصهاش توقف ديال هذا الريجيم. علاش؟ حيت لي زوبيتو مثلا عندنا واحد دكتور في لاصال دوبيراسيون، واش هو في الوقت اللي تيفتح وهذا واش غادي يطفى عليه الضوء؟ ما امبوسيبل، خاص الضوء يبقى مستمر يعني باش يكمل لوبيراسيون يقدر فيها الحياه ديال الانسان. ولا مثلا في لاصال دو كونترول، لاصال دو كونترول اللي تيكون في لايروبور ما خاصش يوقف ليها الضوء حيت كاينين ارواح ديال الناس كاينين في الطياره، وبالتالي خاص الكونترول بيرمانون يعني بواحد الصفه دايمه.
يعني ولا لا سال دو كونسير اي انسي دو سويت. كاينين دي كونستركسيون كي نيسيسيت لاليمونطاسيون الكتريك بصفه مستمره، وبالتالي هنا هذا هو لو ريجيم كونفورم لهذا النوع ديال لي كونستركسيون، ريجيم اي تي. قضيه اخرى car l'alimentation électrique ne doit en aucun cas être interrompue. هذا هو l'explication ديالها. ولكن donc on ne peut pas utiliser le différentiel pour le disjoncteur et interrupteur de protection. هادشي اللي كنا سبق لينا شرحناه. هو في هذه الحاله ما يمكنش نديرو الديفيرونسيال، حيت الا اون فوا غنديرو الديفيرونسيال غيبان لينا الديفيرونس ديال مثلا الا اونكا ولا وقع شي ديفو مثلا ولا شنو، غيطفى لينا الضوء. وملي غيطفى لينا مثلا بروميي ديفو، مثلا وقع بروميي ديفو كنا درنا ديفيرونسيال في بروميي ديفو غادي يقطع لينا الضوء. ملي غيقطع لينا الضوء مثلا الدكتور عنده لوبيراسيون في لاصال في البلوك، في هذه الحاله اش غادي يوقع لينا؟ غادي الحياه ديال بنادم غادي تضيع. يعني هنا في هذه الحاله تنيفيتيو، يعني بروميير ديفو نقدروا تيبقى مستمر الضوء، ولكن في الدوزيام ديفو عاد فاش ممكن مثلا تيوصل واحد السوي غادي ممكن يتقطع الضوء. هنا بور لا بروتيكسيون هيومان. ندوزو لو ريجيم دو نوتر تي ان سي. تي ان سي كيف سبق لينا شرحنا بالنسبه للتي ان، قلنا ملي تيكون عندنا لو نوتر ديال ترونسفو ليي مع لا راكوردي مع لا تيغ دو ترونسفو، تنديرو هاد لا لتر بروميير لتر هي تي. ملي تيكون عندنا لا ماس دي زاباراي ليي مع راكوردي مع لو نوتر تنديرو ان. كيف هاد ليكسبليكاسيون هي هادي، يعني النوتر قلنا ليي مع لا تيغ، ها هو النوتر ليي مع لا تيغ ديال الكونستركسيون. وبالنسبه لهاد الحرف تي قلنا لا ماس ديال الكونستركسيون ولا كاركاس ديال لي زاباراي بلوتو، كاركاس ديال لي زاباراي ولا لا ماس ديال لي زاباراي راكوردي ولا ليي مع النوتر، هاي ليي مع النوتر ديريكتومون، وبالتالي ليي مع لا تيغ. يعني تلقاو لا تيغ وسميتو كونفوندو. علاش؟ هي السي هي كونفوندو، ها النوتر مع لا تيغ لا كونفوندو، يعني هاد النوتر لي مع لا تيغ، ها هو لي مع لا تيغ هنا، وبالتالي هاد سي هو اش تعني؟ ديزيني كو لو نوتر اي لو كوندكتور دو تيغ سون كونفوندو. هذه هي ليكسبليكاسيون ديال لو ريجيم دو نوتر تي ان سي. نقطة موالية هو أن لو ريجيم دو نوتر تي ان سي ممنوع منعا كليا نستعملو فيه لي كابل دو سيكسيون انفيريور غا 10 ملم كاري. يعني بالنسبة لي كونستركسيون اللي بحال مثلا في الباتيمون ممنوع منعا كليا نستعملو. حيتنا علاش؟ حيت في الباتيمون تنستعملو لي سيكسيون صغار، ممكن نستعملو لي سيكسيون ديال 6 ملم 4 ملم 2,5 1,5 بالنسبه للإكليراج، 2,5 بالنسبه لي بريز تنستعملو لي بريز فورس نقدروا نستعملو 4 6 ملم، يعني انسي دو سويت. يعني كاين دي سيركوي اللي نستعملو فيهم قل من 10 ملم كاري، وبالتالي on n'a pas besoin باش نستعملو هاد لو ريجيم دو نوتر تي ان سي. il est interdit. هذه النقطة المهمة، وبالتالي هذا اللي ديستيني سبيسيالمون استن ريجيم روبوست يعني قوي، وبالتالي ممكن نستعملوه بالنسبة للاندستري، بالنسبة لي ماشين كي نيسيسيت واحد البويسونس اسي امبورطونت، وبالتالي غادي تكون عندنا لا سيكسيون ديال الكابل اليمونطون هاد لا ماشين اللي بلوس كو 10 ملم كاري، وبالتالي ممكن نستعملوا هذا النوع ديال لي ريجيم تي ان سي. لي ريجيم اللي هو لي معاه عاوتاني هو تي ان اس. تي ان اس كيف سبق لينا شرحنا بالنسبه غير للتي ان، قلنا لو نوتر دو ترانسفو راه لي مع لا تيغ دو ترانسفو، هي اللي تعطينا ليكسبليكاسيون ديال هذا البروميير تي. وبالنسبه لا ماس دي زاباراي اللي لي مع النوتر كيف سبق لينا، ولكن درنا هاد اس تعني ان لو نوتر اي لو كوندكتور دو تيغ سون سيباري. يعني هنايا اش تيولي عندنا الكاركاس لي مع النوتر ولكن ما لاصقش مع لا تيغ. هنا تنجيبو لا تيغ بوحدو، يعني الكاركاس لي مع لا تيغ
ولا ها هو لاصق مع كو تنمشيو بالتيغ، وبالتالي هنا الشيء اللي عندنا هنايا تيوليو عندنا 3 لي فاز نوتر تيغ، يعني اون توتاليتي عندنا 5. هنا سي لا ميم شوز 5 بارابور لو تي ان سي كان عندنا ما كانش عندنا 5، ها كان عندنا يلا 4 في التي ان سي. هنا عندنا 5 لي كونديكتور. هذا هو الفرق اللي بين تي ان سي و تي ان اس. غير واحد النقطة مهمة بالنسبة كما سبق لينا هنا قلنا هاد لو نوتر هنا لي مع لا تير، ها هو نوتر لي مع لا تير، وهنا لو نوتر اتاشي مع لو كاركاس بلوتو ولا لا ماس زاباغاي اتاشي مع لو نوتر. هي هادي نقطة موالية، هو أن لو ريجيم دو نوتر ديال تي ان اس تنستعملوه بالنسبة لي بتي كابل دون لا سيكسيون انفيريور غا 10 ملم كابل. سيتادير أن ملي تيكون عندنا لي سيكسيون دو كابل أقل من 10 ملم كاري في لاندستري اون جينيرال، في هذه الحالة كاينين دي سيركوي اللي غادي يعني وعندنا طابلو اللي تيحكم عليه تنستعملو فيه لو ريجيم دو تير دو نوتر بليتو تي ان سي. في هذه الحالة اش غادي نديرو؟ غادي نديرو تي ان سي alimenté par TN par le tableau مثلا اللي مثلا طابلو الكتريك بريجيم تي ان اس. هاد لو طابلو الكتريك بالريجيم تي ان اس لاليمونطاسيون الكتريك ديالو خاصنا ناخدوها من الطابلو الكتريك اللي تيخضع للريجيم تي ان سي مثلا. ما يمكنش ديروا العكس. فوالا هاد النقطة تري امبورطون. والنقطة الموالية هو هاد النقطة اللي كنا تكلمنا عليها، لو ريجيم دو نوتر تي ان اس doit être en aval par rapport au régime TNC. النقطة المهمة هي هو خصنا نتكلموا على الأخطار اللي تتكون ديال تترتب لنا على حساب هاد لي ريجيم دو نوتر. مثلا إلا شدينا كونتاكت ديريكت كيلكو سوا بالنسبة كونتاكت ديريكت مع واحد الكونديكتور نيو مثلا كيلكو سوا لو ريجيم، كان تي ان تي ولا تي ان اس ولا تي ان سي ولا الاي تي ولا كيلكو سوا هاد لو ريجيم، راه كاين خطر مباشر على هذاك الشخص اللي غادي يقيس هذاك كونديكتور نيو. ولكن بالنسبه هذا كونتاكت ديريكت، بالنسبه الا كان كونتاكت انديريكت في هذه الحاله لو كونديكتور نيو مثلا في هذه الحاله اش غادي يوقع؟ كونتاكت انديريكت في لي ريجيم تي تي و تي ان ضروري غيكون عندنا خطر على لوم، ولكن بالنسبه لو ريجيم اي تي ما تيكونش عندنا خطر في البروميير ديفو، ولكن في الدوزيام ديفو تيكون عندنا خطر. يعني هاد النقطه هذه نحاولوا نركزوا عليها، هو ان الحاله الوحيده اللي ما تيكونش عندنا فيها خطر هو لو ريجيم اي تي في البروميير ديفو تيكونش عندنا خطر، يعني تيكونش عندنا دونجي. في الدوزيام ديفو تيكون خطر. Voilà, merci beaucoup pour votre attention. N'hésitez pas de faire liker et abonner afin de recevoir les dernières vidéos dans le domaine de BTP ou بالنسبة لهذا الدومين هذا d'électricité. Au revoir et à la prochaine vidéo. Merci encore une fois.